حمود ومترجي. اول بنزرتي تيبغي يقوي ال milieu terrain ديالو، يلعب محروس وجبران ودراوي. فكره. شكون غيلعب mener le jeu؟ دراوي. دراوي ولا جبران. فكرة صراحه، oui. نزيد l'attaque. l'attaque عندك صامبو. انا كنفضل الشرقي. ماتش الاخرين، جوج ماتش. انا كنفضل الشرقي، انا كنفضل الشرقي. دابا انت كتفضل، دابا شو قول لي على حسب بنزرت وفين كدير بنزرت. جوج ماتشات الاخرين كيدخل بصامبو titulaire. صامبو. غادي يبدا صامبو، oui. صامبو، couloir. عندك بوهرة. بوهرة حيت انا كنعرف البنزرتي عزيز عليه هذوك اللعابه بحال هكاك، واخا باقي ما تيقدم والو بوهرة. à droite. هنا فين كاين المشكل، وناجم. ونجم. d'habitude، oui، كيتيق فيه واخا ما كيقدمش الاضافه. عز الدين. oui. صعيب باش تلقاو 11 في الوداد. لا لا، عندهم les joueurs، عندهم banc de touche. يلا عطيني 11. في الاول العام. عطيني 11 غيلعب بالديربي. touche، لا لا، عندهم banc de touche. وعطيني دابا، يلا عطيني واحد 11. ال joueur اللي هاد الايامات، انا واحد joueur شفتو هاد الايامات ماشي en forme، vraiment ماشي en forme، هو بوهرة. بوهرة il est pas en forme. 90% ديال الكواري تيضيعهم، 90% ديال الكواري نتاعو تيضيعهم. il n'est pas en forme. تيلعب بحال اللي لعب ضد الفرقة نتاعو في هاد الماتشات، les deux derniers matchs اللي شفت اللي دخلوا السي بنزرتي titulaire و ما يديروا ليه poteau حدا l'arbitre ديال touche. قلت لك بابي، عقلتي؟ نعم. خصهم يحولوا ليه ال poteau حدا l'arbitre ديال touche. Donc ce qui fait que ما نفعش كاع سميتو الوداد في ديك la place. انا ما كرهتش شكون يبدا يجرب بحال اللي دار في التالي ديال الماتش، لعب صامبو الشرقي البحري، لعبهم بجوج، وتنظن هذه فكرة اللي خصو يخمم فيها شي شويه. ما عنده نقص في la qualité ديال ال milieu terrain تاعو، ناقصينه beaucoup de joueurs، وتنظن mais en face كاين l'équipe titulaire، هي هذيك هي اللي كاينه، l'équipe كلها كامله. je pense pas، ما كرهتش غير يدخل زريده بلاصة شي واحد. ما فهمتش علاش ما تيلعبش زريده من الاول، mais sinon الفرقه ديال الرجاء كاملة كامله، حارس المرمى بلا défense كامله، بوزوق ولا من بعد ما توفى له الوالد نتاعو وديك الشيء، ولا دار مقابله كبيرة la dernière fois، دار مقابله مزيانه، حتى كي تعيطوا له l'avant-centre ال gaucher اللي لعب، سمي قول لي، اللي كان تيلعب مع الفتح، اللي ماركا ثلاثة البيوت. زرهوني. زرهوني، زرهوني لعب واحد الموضع اللي ça va، dépanna فيها و dépanna فيها مزيان، parce que الكواري كلهم تيجيو على العشريه والعشريه تيماركي بها. on change pas une équipe qui gagne. نفاتي، نعم. قلت لك on change pas une équipe qui gagne، زعما الفرقة الرجاء باينه، باينة شكون اللي غادي يلعب. ما كرهتش حمزة يدخلوا غير زريده. انا معاك بابي، انا معاك. شو بلاص مكعاتي، بلاص السعيدي. انا عزيز عليا السعيدي، عزيز عليا مكعازي بزاف، عزيز عليا كورتو، عزيز عليا الذكاء ديالو. ما كانش مكعازي كي assiste عليه. لانه tactiquement tactiquement il est fort. il est fort، وحتى physiquement. ما تجاوبش راسك. و techniquement aussi. ما تجاوبش راسك. راه زريده حتى هو راه عنده les mêmes qualités et encore plus. زيد c'est plus un joueur explosif. Mais tactiquement كيجينا انا مكعازي tactiquement احسن من زريده. شوف، عجبتني واحد الحاجة كريم في هذا الماتش التالي، اول خطره شفتها، هو مبارك ملي تيقبض الكره تيزيد ب5 6 متر و surtout il donne l'impulsion vers l'avant rapidement، بالزربه، وهي فاش عطى les décalages، دار شي deux fois عطى des décalages. واش المدرب بدا تيقول له ما تبقاش تدور لي تما في ال terrain بحال الترومبيه، بقى تزيد لقدام وزيد دغيا بالزربه باش يكون la différence ويعطي surnombre. الا لاحظتوا راه deux fois مشى، deux fois مشى زعما balle au pied واني تيجري، ماشي فهمتيني، une percée، تيدير une percée وعطاها sur le côté gauche. Donc واش هادو c'est des nouvelles حوايج جداد عطاهم المدرب المبارك؟ parce que مبارك ملي تيبقى قدام ال terrain، في وسط ال terrain، وتيبغي يدير اللعب بحال الجبراني، يبقى يدور تما بحال الترومبيه، ما ça marche pas. عنده la qualité. هوني هاد la qualité باش زاد القدام. هاد الخطرة هادي عجبتني بزاف، دار شي deux trois fois، وتنشوف بلا تي déséquilibrer الفرقة الاخرى بديك الطلعة نتاعو ديال 5 6 7 حتى ل 10 المتر، très important. إيه، هو حتى صحابو تيعطيو des solutions بابي، mais كتطلبها entre les lignes وما كتجيش لعندو، راه حتى انت كتعطيه des solutions، كت obliger عليه يلعب verticalement. حمزه، ملي تيطلع الواحد بالكرة ما تبقاش واقف قدامه باش يعطيها لك، تمشي تقلب على des espaces باش يعطيها لك. فهذاك le demi-espace اللي اختارعو هو داك الشيء. qui déclenche هادشي، c'est la course ديال ال milieu terrain. من مبارك تيقبطها ويزيد بها 5 6 متر مزيان en course، ماشي تيتهدد، en course. les الاخرين تيبغيو يقلبوا على les espaces، ولكن انت اللي ت déclencher ديك les appels de balle par ta course، par ta puissance. هو كان تيدور في ال centre، تيبقى يدور في ال centre ويشوف هكا ويمشي يشوف اللور، و90% تيردها في اللور. اي non، هذه عجبتني في هذا الماتش. mais la pièce maîtresse راه هي، بلا ما نقولوا شكون، ياك؟ la pièce maîtresse راه معروف شكون، معروفة شكون. شكون؟ او بوغرين. شكون la pièce maîtresse؟ بوغرين، oui، ما بقاش حقه، ما بقاش حقه اعلاميا، oui. Oui. Très grand joueur. مايسترو اخويا كريم. Très grand joueur. عالم ديال الكره، ماشي. Pronostic، نختموا حلقة اليوم ديال الديربي. عز الدين، pronostic الديربي وداد رجا. صعيبة القضيه، صعيبه. عطيني pronostic شويه، صعيبة لا والو؟ لا، صعيبة والله، لا صعيبة. لا، عطيني. لا، شوف، يمكن لي نخرج من واحد الباب ساهل، نقول لك تعادل، فهمتيني كيفاش؟ Mais y a des détails très دابا انت غدا بالك نخدموا فيها حتى غدا الصباح. لا، دابا عطيني، دابا غدا الصباح عندي بزاف الماتشات. عطيني الديربي نحيدوا علينا اليوم. حتى الوداد ما عندناش كيفاش الفرقة اللي تلعب. لا، عطيني. تعادل، تعادل، تعادل. تعادل. Match nul. حمزه، pronostic وداد رجا. 3-0. 3-0. عبد الصمد، pronostic شحال؟ تعادل. ياسين مبابي، 2-1 لمن؟ الرجا، 2-1 الرجا. Merci beaucoup الدراري. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.